حبيباتي، j'espère que vous allez bien ومرحبا بكم في la chaîne تاعنا، معكم شيرو. Alors اليوم حبيت ن partager معكم مشترياتي اللي راني شريتهم هنايا بالاسعار تاعهم. Je suis sûre que راح يعجبوكم بزاف بزاف وراح تستفادوا منهم. Alors حبيباتي، كالعادة اللي اول مرة تشوفيا نقولها ما تنسيش حبيبتي انك تشتركي في القناه، تفعلي الجرس هكا باش يوصلك كل جديد. باش ما نطولش عليكم، يلا on va partir نبداو. Donc اول حاجة كنت شريتها اللي هما هادو الرموش، parce que راها جايتني واحد المناسبة قبل من العرس تاعي، عندي واحد المناسبة هكا راها جايتني. Alors قلت راح نستخدم في هاد المناسبة رموش، بالرغم من ان رموش تاعي انا ملاح، ولكن نحب هكا نزيد حاجة بسيطة. Alors هادو الرموش راح تلقاو فيهم واحد ثلاثه، يجي كيما هكا ال paquet، فيها واحد ثلاثه، يعني السمك تاعهم مختلف. دوك تشوفهم كيفاش يجوا دايرين. Alors هادو هما كيما راكم تشوفوا فيهم، تجي هادي اللي غليظة بزاف وتجي هذه اللي moyenne وهذه اللي صغيرة عليها. Alors هذا ال pack اللي راكم تشوفوا فيه كامل راح تلقاوه عندها ب 50 mille. Alors كانت هذه هي اول حاجة حبيت انا نشريها، و même راح تلقاو معاها ال glue تاعها جاية فيها، غير انا مش عارفه وين حطيتها. والحاجة الزاوجه باكولي، على بالكم بلي هذه باش تلقاوها، هذه راهي كيما الحاجات هذوك النادرة اللي برك يجيبوها منا في ساعة يطيروا بها. هذه la crème البنات، شوفوا دوها من عندي لاي وحده عندها الجسم تاعها يعني كيما نقولوا ناشف بزاف بزاف وفيه الجريحه وكل شيء. هذه الريحة تاعها شابه والترطيب تاعها يقعد لك تقريبا واحد بزاف من الساعات، ما نقدرش نقول لك نهار كامل ولا 12 ساعه، اكيد ما كانش منها، ولكن يطول لك الترطيب تاعها، surtout اذا استخدمتيها من بعد الحمام. Alors مخدومة بالبندق و même فيها زبدة الكاكاو. بالنسبة لهذا تلقاو السعر تاعها 50 mille، وكان اللي يبيعوها 45 mille. Je pense هو دايرها 50 mille، mais انا كنت لقيتها من قبل عند واحد اخر 45 mille. Alors هذه البنات الريحة تاعها جاية روعه روعه، و texture تاعها même texture تاعها جاية خفيفة كما راكم تشوفوا. Alors هذه كانت هي الحاجة الزوجة اللي زدت شريتها. Alors زدت شريت même هذا الماسك تاع الرجلين، هذا اللي مخدوم بال noix de coco. هذا حتى هو شباب بزاف بزاف البنات، راهو دايرة promotion، راهو جايبها برك 30 mille. Alors كاين هذا وكاين واحد اخر دوك نوريه لكم، parce que حبيت ندير واحد البيديكير خفيف في الدار بلا ما نروح للصالون ولا، parce que جاوني شوية غاليين. Alors قلت هاد المرة راح نديرها وحدي في الدار. زدت شريت معاهم هادو les socks، par exemple كي تكوني دايرة هادو بلا ما ديري un gel ولا un masque، تقدري تحطيهم برك فوق رجليك، ولكن انا نحب ندير هذا الماسك ونزيد من بعد ما نحي هذا الماسك ندير هادو les socks مع واحد شوية هكا ماسك في الرجلين تاعي، يرجعوا رجليك تاعك حبيبتي رطبين بزاف بزاف. الى اي وحده تعاني من المشكلة تاع الجريحه ولا هذه راح تنفعها بزاف. Donc هذا السعر تاعه راهو دايرها 45 mille وهذا راهو دايرة 30 mille. قلت لكم دائما عنده chaque fin de semaine يدير des promotions. Alors هذه حاجة واحدة اخرى زدت شريتها. و bien sûr حاجة اخرى زدت شريتها اللي هي هاد الحجرة تاع الرجلين. هاد الحجرة تاع الرجلين البنات لازم لك هي الخطوة الاولى اللي ديريها بعد ما تحطي الرجلين تاعك شوية تاع ماء مع الاملاح تاع اللي تحطيهم في هذاك الماء. Donc الا ما عندكش الاملاح تقدري ديري برك بيكربونات مع شوية تاع الملح مع العصره تاع الليم، هذا مكان. mais انا كنت شريت هادو الاملاح هادو تاع سبا، هادو يخدموهم في واحد الصالون spécial، c'est pour ça تلقاوهم شوية غاليين عنده. برك هذه الصغيرة اللي كنتم تشوفوا فيها البنات كنت شريتها 45 mille. Donc هذه ديريها في ضربه واحدة. وزدت شريت عليه هذه راح تلقاوها ب 25 mille ولا واحد 30 mille، normalement كنت شريتها 25 mille. Alors هادو زوج صوالح اللي زدت شريتهم. وحبيت نشريها ك scrub نستخدمه برك للرجلين تاعي. Donc قلت اكيد ما راحش نستخدم scrub هكا تاع le visage ولا. Alors كنت شريت هاد scrub تاع ال body، même هو من la marque تاع سبا هادي. هذا كنت شريته 40 mille parce que ال boîte جاية صغيره، راح تشد لك واحد 3 fois ولا. تقدروا تلقاو الكبيرة تاعها، je pense راهو دايرها 60 mille ولا 65 mille. Alors هذا هو normalement body scrub ماشي تاع الرجلين، mais انا حبيت نستخدمه برك للرجلين. الا حبت اي وحده دير scrub في البيت ولا تخدمه بالقهوة والسكر عادي. Alors هذا كما قلت لكم كنت شريته 35 mille. وزدت شريت même هذا هذه la crème تاع الرجلين، هذه تاني la marque تاع سبا، هذه je pense que راهو دايرها 40 mille. Alors كنت شريت من قبل la gamme تاعهم، mais كنت دسيتها لجهازي، c'est pour ça حبيت نشري غير بالوحده، يعني تقدري تشري بالوحدة تقدري تشري la gamme كاملة. Alors هذه هي الكريم تاع الرجلين كما كنتم تشوفوا فيها. كنت استخدمت منها برك شوية، يعني غير دروك حليتها دروك، عجبتني الريحة تاعها، عندها واحدة ريحه شابه بزاف بزاف البنات. Alors هذه كما قلت لكم راح تلقاو السعر تاعها normalement 35 mille ولا واحد 40 mille ولا ما على بالي شحال بالضبط، ولا ممكن حتى تلقاوها 50 mille. زدت شريت même هذه الكساره تاع الرموش، parce que كانت عندي واحدة اخرى جديدة، mais هذيك حبيت ندسها في جهازي. Alors قلت هذه نخدم بها. علاش؟ parce que الاخرى القديمة اللي كانت عندي ما عجبتنيش. Alors. حبيت نشري واحدة اخرى جديده. Alors هذه راح تلقاوها عنده 40. شريت même هذه la laque تاع la marque تاع L'Oréal، هذه راح تلقاوها عنده 65000، يقدر يخليها لكم 60000 الا حاولتوا معاه، parce que واحد الناس ملاح بزاف بزاف، يعني اذا حاولتوا معاه في les prix ولا ينقص لكم، surtout اذا كنتو تشرو ليه بزاف. Donc هذه ديريها من بعد ما تسرحي شعرك هكا باش تقعد لك la forme تاع الشعر اللي كي دايرتها. Par exemple اذا كنتي دايرته bouclé ولا واحد التسريحه تكون هكا شابه ولا باش ما تخسرلكش، alors ديريها. Alors هذه عجبتني بزاف و même ما تخسرش الشعر، parce que على بالكم بلي كامل les laques يخسروا الشعر. C'est pour ça حبيت نشري la marque تاع L'Oréal، parce que كانوا شكروها لي بزاف. زدت شريت même هذه ال boîte، حبيت نحط فيها شوية قطون ولا نحط فيها هكا عفايس نحطها في la coiffeuse تاعي، ما حبيتش ندسها في جهازي، حبيت نستخدمها دروك. Alors هذه راه جايب فيهم les couleurs، حبيت ندي وحده في ال doré، mais malheureusement صبت بلي ال doré كامل داوه، قعدوا برك هادو اللي دايرين كيما هكا. ال doré normalement دايرها غالية على هذه. Je sais pas صراحة شحال السعر بالضبط، اذا لقيتها ولا راح نكتبه لكم منه. Alors هذه كانت عفسه واحدة اخرى من العفايس اللي شريتهم. وزدت شريت même هذه ال beauty blender اللي راكم تشوفوا فيها. هاد ال beauty blender راح تلقاو منهم بزاف، يعني 10 راح يديرهم لكم في pack واحد ب25000، ويجوا كبار وكاين معاهم صغار، يعني خمسة كبار وخمسة صغار. وزدت شريت هاد الفرشات هادي، راهو داير منهم بزاف، تقدري تدي غير بالوحده، تقدري تدي بال pack كامل. انا حبيت نجرب برك وحده نشوف الى صح كيما قالوا لي عليها جاية رطبه ولا لا، وتصلح ال fond de teint ولا والو. Mais à la fin البنات شوفوا لي كيفاش جاية رطبه بزاف بزاف. Alors هذه تصلح بزاف ال fond de teint، كيما قلت لكم السعر تاعها راهو دايرها 30000، الا حبيتو تدوا ال pack الكبير راح تلقاوها 50. والعفسه الاخيرة اللي زدت ديتها اللي هي هاد la machine تاع سيلوليت، كيكونوا عندك cellulite je sais pas في اي منطقة من المناطق تاع الجسم تاعك. Alors هذه راهو داير السعر تاعها promotion دروك، je pense que نقص منها واحد 30%، je pense que راهو دايرها واحد 50000 ولا 65000 ولا. Donc اذا لحقتوا عليهم حاولوا تدوها، parce que عجبتني بزاف. هذيك اللي كنت شريتها من قبل دسيتها في جهازي، وهذه قلت نستخدمها pour le moment باش من بعديها بالك نعطيها لاختي ولا je sais pas بالك نعطيها لماما. Alors les couleurs تاعها كاين لهم جايبينها في ال violet وكاين لهم جايبينها في ال rose. ال rose خلاصو، على بالكم بلي ال rose يدوهم ضربه واحده، mais قعدوا برك ال violet. يعني الا حبت اي وحده هكا تدي هاد العفسة ولا. وصراحة البنات شابه بزاف، دوك نفتحها معكم نشوفوها من الداخل كيفاش تجي دايرة. Alors شوفوا لي ال pack من الداخل كيفاش يجي داير البنات. راح تلقاو فيه هاد la machine هادي اللي جي معاها هاد الكابل تاعها اللي تشارجيها، parce que هادي راح تشارجيها وتديها معاك، يعني لا اي بلاصة حبيتي تروحي مثلا الحمام ولا تقدري تديها معاك. ويجي معاها هادو الريسان اللي تبلاسيهم هنايا، sinon كاينه هادي. وراهم دايرين لكم من كتالوج صغيور شارحين لكم فيه كل وحده والاستخدامات تاعها، parce que كل وحده من هادي ولا هادي عندها استخدامات spéciales. Alors حاولوا تقروا ال catalogue، parce que انا لحد الان مازال ما فهمتش الاستخدامات تاعها نيشان. اذا فهمتم ولا وسيتها راح نعاود نشرح لكم عليها المرة الجاية. Mais برك حبيت نقول لكم بلا دايرها promotion وشابه بزاف بزاف البنات، surtout اذا استخدمتوها مع زيت الجوجوبا، parce que زيت الجوجوبا هو اللي ينفع للسيلوليت، ينفع للتجاعيد اللي يكونوا خفاف ولا. حاولوا تستخدموها surtout الا كنتي في هذا السن تاع العشرينات، قبل ما تكبري يولوا هذوك السيلوليت صعب باش انك تنحيهم ولا هذوك التجاعيد. Alors حبيبتي كانوا تقريبا هادو هما المشتريات تاعي لحد الان. مازال ما زدت شريت واحد العفايس واحد اخرين، mais انا راني حابة ن concentrer دروك برك على اللبسه وعلى العفايس على الخرجه وعلى التصديرات اللي راهم خاصيني، parce que مانيش حابة كلشي يتلم لي في اخر لحظه، parce que قلت لكم بلي عندي هذا العام التالي في la médecine. J'espère ان شاء الله نكمله وانا فرحانة مع والديا، ومن بعدها نقدر نتزوج وانا هانيه هكا. حبيت نعيش هاد الفرحة مع les parents تاعي قبل ما نروح للبيت تاع الزوج تاعي، parce que على بالكم باللي يعني الوالدين في شحال هما يستنوا باش يشوفوا التخرج تاع الابن تاعهم وكل شيء. Alors قلت نعيش هاد اللحظة قبل مع les parents تاعي ومن بعد نتزوج، وكانوا وافقوني les parents تاعي والزوج. Alors كان تقريبا هذا هو الفيديو تاع اليوم حبيباتي، j'espère ان شاء الله يكون عجبكم. الا حبيتوا نهضر على اي حاجة ولا كالعادة ما تنساوش انكم تخلوها لي في التعليقات. نحبكم بزاف وما عليا دروك نقول لكم تهلاو لي في رواحكم ومع السلامه، يلا bye.